اخويا مشينا فيها، مشينا فيها الوالديك، مشينا فيها. اسيدي واحد الهاكر جزائري سميتو اسماعيل ترمان، سرمان كرمان بحال هكايا ما عرفتش. المهم واحد الميبون كيف كيقولوا التوانسة، خوتنا التوانسة. المهم هذا الجزائري قال لك انا هاكر، وهاكا عده مؤسسات مغربية، منها اتصالات المغرب، منها رويال اير ماروك، منها وزارة الداخلية ووزارة الخارجية وعده مؤسسات. كيضحك على 40 مليون مغفل، 40 مليون مكلخ، كيضحك عليهم باسم الهاك. وانا عمرني شفت الهاك عنده صفحة في الفيسبوك وكيقول للمتابعين ديالو، كيقول لهم دوزوا الصفحة الاحتياطيه. وعنده ايضا صفحة في تيك توك، كيطلب في اللايفات كيقول لهم اعطوني ورده باش نفتح ال double. واش هذا هاكر؟ انا الهاكر ما عمرني لقيت عنده صفحة، ما عمرني تلاقيت معاه انا السوشيال ميديا اصلا. هاكر ديال سوق الجمعة كيف خلاو الاخوة اليمنيين. بالله عليك خي اسماعيل طرمان كرمان صرمان، ديما كنقولها لك حيت سميتك ماشي هي. داير واحد القناع على وجهه كيقول لهم انا حاليا غادي ندي الاملاك الدولة المغربية، او دار واحد الفيديو بانه هاكا الاملاك الدولة المغربية. لا يعقل، لا يعقل ان شعب 40 مليون تابع هذا الشخص وكيشكر فيه التعليقات كانه دار انجاز وكانه حقيقي. هو راه كذوب في كذوب. تهاكي نتايا مؤسسة مثل شركة الاتصالات المغرب، تهاكي من اقوى الشبكات في المغرب، تهاكي انت، تهاكي الوزارة الداخلية والوزارة الخارجية ما قدروش عليها حتى ما عرفت شكون. عاد جيت انت عندك PC، اللي عنده وقيلا PC في الجزائر كيحسبوه هو الرئيس الحكومة، ولا وقيلا هذاك العقل اللي عندهم كاملين اللي فاق مع الصباح بكري كياخذوا يخلي الاخرين en panne. هادشي اللي كيبان لي انا في الجزائر، والله الا من اكلخ الشعوب، من اكلخ الشعوب هما الشعب الجزائري، خصوصا هادو اللي كاينين في السوشيال ميديا. لا سبحان الله، بنادم عنده العقل باش يفكر، هما هازين وغير متقلين به وما كنظنش عندهم العقل. راه خلاه الروبورتاج اللي داروا في 2025 2 المليون مجنون، فما بالك ب 2026 ربما 10 المليون، او ربما هم كلهم 40 مليون مجنون. وهذاك الشيء اللي كنشوفوه في التصريحات ديال الرئيس خايب السمية ديالهم كيدل على هذا الشيء، كيدل. واللي شفناه من هاد اسماعيل ترمان صرمان كرمان، كملوا من عندكم، المهم كملوا من عندكم اللي شفناه من عنده واللي شفنا الشعب اللي تابعو متيقو، صافي كنقول لا اله الا الله، مرفوع عليهم القلم. كيقول لك اسيدي حيدت ليهم شبكة الانترنت من المغرب، حاليا حنا خدامين بها. هذا الفيديو حطيته باتصالات. كيقول لك اسيدي هاكيت ليهم رويال اير ماروك، وحتى انا على نيتي دخلت نتحقق ولقيتها كاينه. وقال لهم اسيدي انا هاكيت ليهم الوزارة الخارجية والوزارة الداخلية، والا ما طلقتوش ليا راه اوف هذاك البوال اللي بان في تيران في ظرف 3 الايام غادي نهاكي ليهم جميع المؤسسات المغربية. جدي يا جدي يا جدي يا جدي، الافلاس الافلاس اخوتي، الافلاس. لا اله الا الله، لا اله الا الله.